كتير مننا بيحب البسلة، وانا بالنسبة لي هي احب اكلة لقلبي، وعشان كده بحب اعملها بالطريقة دي وعمري ما غيرتها. جربوا انتوا كمان الطريقة دي للبسلة باللحمة، وانتوا كمان بجد هتدمنوها ومش هتعملوها الا بالطريقة دي. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في قناتي اكلة مع انوش وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وطبعا اللايك والكومنت. وكمان طريقة المخلل نزلتها، هسيبها لكم طريقتها في اول تعليق. تعالوا نشوف الطريقة مع بعض. اول حاجة معايا حلة كده سخنتها على النار، نزلت فيها بمعلقتين من الزيت، معلقة من السمنة، وهسيبهم يسخنوا كويس جدا. هنا هنزل ببصلاية كده متوسطة قطعتها مكعبات، هنديها بقى تقليبة على نار هادية. هنا نزلت بفصين كده توم مفرومين، وهنقلبها كده تقليبة لحد بس ما ريحة التوم تطلع كده وتشوح كويس مع البصل. هنزل بقى بقرن فلفل حراق كده قطعته مكعبات صغيرة ونقلبها. جربوا بقى تركة ان انتوا تحطوا الفلفل مع البصل، دي بيخليها طعمها وهم بجد وهتعجبكم جدا. هنا بقى نزلت بالبسلة والجزر، كنت مفرزاهم، ان شاء الله هعملها لكم في فيديو، وطريقة تفريزها بتقعد معايا السنة وبتبقى زي الفل. هنزل كده بالبسلة والجزر وهديها تقلبتين. فكرة ان الجزر مجمد كده ما بيغيرش من الطعم خالص. هنا كده فكوا، هديهم تقليبة. انا هشوح فيها كده شوية حلوين لحد ما لون البسلة يفتح معايا على نار هادية كده. هنا بقى هنزل بعصير طماطم مضروب ومتصفي، وهنزل بمعلقة صغيرة من الصلصة الجاهزة. هنا بقى التوابل: ملح وفلفل، كزبرة، بابريكا، مكعب مرقة، 7 بهارات. هننزل كده بالتوابل وهنديها تقليبة. هنزل بقى بمعلقة صغيرة من السكر عشان الحموضة، وهنقلب وهنسيبها كده على نار عالية لحد ما تبتدي تغلي. وبعد كده هننزل باللحمة. انا اللحمة هنا انا سلقتها نص سلقة، نزلت لكم برضو طريقتها في الفيديو بتاع المحشي. هسيبها بقى على نار هادية لحد ما تاخد نص سوا كده. وبعد كده هنبتدي ان احنا ننزل بالشوربة، وهنظبط الملح. وبعد كده هنجيب الطاجن الفخار بقى، هنكمل تسويتها في الفرن. هنبتدي ان احنا ننزل بيها كده في الطاجن ونكون مسخنين الفرن. ما تنسوش تدعموني من خلال اللايك والكومنت. نزلت كده كلها في الطاجن، هدخلها الفرن بقى تكمل سواها في الفرن. اخدت مني نص ساعة في الفرن وطلعتها، كانت بالجمال ده. البسلة والجزر مستويين كويس جدا، مش مهريين خالص، واللحمة دايبة بجد، كان طعمها تحفة. اتمنى تجربوا الطريقة دي، متأكدة ان هي هتعجبكم جدا. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في قناتي اكلة مع انوش وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وطبعا اللايك والكومنت، واي استفسار سيبوه في التعليقات وهرد عليه.